الامارات مرسلها كاملة. يقول في عارضي اشوف بادن شيبتين، في عارضي اشوف بادن شيبتين واكيد ما هم باجيات بلا خوات، استعجلن قدام سن 40 موقرات وناهرات وزاجرات. الشيب سنة من عصور الاولين لازم يصير ان كان ما صار الممات. الواردين يودعون الصادرين والصادرات يجن بكره واردات. يا كثر ماني سامح الا يا كثر ماني سامح الا حاجتين، صيد الخلا النايد وطرد صيد الخلا النايد ومشي في النبات، والنفس ماسكها على الدرب اليمين لو هي تنازعني على حب البنات. لازم يخالط ما ادري ايش بيت ضيعته، ما يقول لازم يخالط صفو ماها دلو ماها دلو طيل انسان واردها على شط الفرات. ما عاد تجذبني هروج السامرين ولا مزوح السامرين ولا تعاليل الليالي الخاليات الى اخر القصيدة. اقول لك يعني.